المشاهدين شفتي فينا، ومرحبا بكم الان في هذا المباشر من قلب العاصمة الاقتصادية للمملكة المغربيه، مدينة الدار البيضاء. كيف ما كتبعوا معنا دائما من منطقة عين السبع، حادث سير كبير، حادث سير مأساوي للاسف، اللي بسببه ترامواي خرج على المسار ديالو هنا في منطقة عين السبع بعد ما اصطدمت به السيارة اللي كانت جاية بسرعة كبيره. وكان الله يستر، هذا الحادث يقدر يسبب وفيات في صفوف الركاب. اذا كيف ما كتبعوا مشاهدي شوف تيفي، حاليا كيحاولوا انهم يخرجوا العربة ديال الترامواي اللي غلطت. قادر كيف ما كتبعوا مشاهدي شوف تيفي، في هذا الاثناء من قلب العاصمة الاقتصادية للمملكة المغربية وبالضبط من منطقة عين السبع، كما كتشوفوا ترامواي خرج على المسار ديالو في حادث سير خطير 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 ديال بصح. Ça va.